جيت من الالمان، برلين، إيه، وعقبت على فرانكفورت لهنا. شحال عندك ما جيتيش l'Algérie؟ جيت في décembre parce que في la famille صرات عفسه، لا بيها جيت باش نشوفهم كاع ونشوفهم. شحال عندك ما جيتيش رمضان هنا في الجزائر؟ Jamais في حياتي. C'est la première fois؟ Oui, c'est la première fois. Alors, c'est quoi la différence في رمضان هنا؟ مازال ما باليش، بصح la famille كاع تكون مع بعضاهم ونقدروا نقعدوا كاع كيف كيف، parce que في برلين احنا غير انا، ماما وبابا، ولا هنا مع les grands-parents، les cousins، les cousines وكلش كنت نشوفوا. واش تحبي تاكلي هنا في الجزائر؟ واه. في رمضان ولا كاع؟ في رمضان الشوربه، parce que ما كاينش في الالمان بزاف اللي تقدر تشري الحفايس اللي ديرها، ça veut dire ناكلو ماشي vraiment الشوربه تاع الجزائر، مخلطه شويه ومدايره هكاك. بوراك تانيك، البوراك هذيك ما تقدرش vraiment تاكلو، بس نسيو نديروه وحدنا في الدار، صاحبي يخرج كيف كيف. حتجوزي لهنا العيد؟ ايه، نقعد حتى العيد ومن بعد نعاود نرجع.